فرحات مهني، لازم déjà نعرفوا شكون فرحات مهني هذا. فرحات مهني هذا وكان نديروا له un examen psychiatrique، نجيبوا psychiatre يدير له une auscultation، لازم يدخلوا en urgence dans un asile psychiatrique. J'ai jamais vu، jamais شفت في حياتي واحد يكره الجزائر، يكره الاسلام، يكره العرب، يكره tout ce qui est algérien كيما فرحات. واش يحب هو؟ فرحات اللي financé par المخزن. على بالك فرحات هذا، فرحات الخاين، كانوا يريكيبيريو la marche du 20 افريل، كانوا يريكيبيريو حنا la marche تاع العروش، يريكيبيريو يناير ويتكلموا باسم منطقة القبائل. يعني جا دوك الرئيس قطعها لهم، شغل هو. شوف. 17 افريل. Il a fait une déclaration très grave. قال qu'il faut jeter le drapeau algérien à la poubelle. كارثه. هذا ما يمثلناش، هذا خاين. واش قال ثاني؟ قال il faut créer une armée de contrainte en Kabylie. صافي، قال لهم يا القبائل ارفدوا السلاح. كارثه. Donc رئيس الجمهورية داروا بقوة القانون داروا حركة ارهابيه. وهذا السيد هذا كيفاش يرحم بابك؟ خوتنا يموتوا في غزه، الكيان الصهيوني bombarder في الاطفال، يموتوا بالمئات باش ما نقولش بالالاف، يمشي في مسيره في باريس بالاعلام تاع هذا الكيان الصهيوني باسم منطقة هو القبائل. الكيان الصهيوني. آه. كان مدعمين. شوف. عزوزي، مدعم الكيان الصهيوني. انت تعرفه؟ نعرفه. تعرفه personnel؟ نعرفه. كيفاش كان يبان لك مع الاول؟ كيفاش ولا؟ شوف، انايا en 2015، باش ما يحكمونيش ثاني بالتناقضات انا، parce que شوف. لا لا، حاب نقول لك، شوف، باش نكروفيو l'abcès، باش ما نروحوا ni هاك ni هاك. انت واحد الايام هضرت عليه مليح، قلت بلي راهو جزائري، راهو مسلم، من حقه يهضر واش يحب ومن حقه. اسمع، premièrement باش نحبسوا هذه la polémique، ماشي انت، ماشي على هذو راهم يسبوني. déjà الشجاعة السياسيه، التصريح الاخير اللي درته، parce que قليل الاصوات معلوم. اللي ما اللي يهضروا كيما انايا، وانا ماشي سياسي، انا صحفي رياضي. ما واش قالوا؟ قالوا كيف كان وكيف. معليش. اعطيني. ربي سبحانه اللي خلقنا يتقبل التوبه، ولا غلط راني تبت، نجعلوها غلط. تبت. صحيح. Mais بصح انا الجزائر. شوف، ايه، حبس. لا لا. حبس، دقيقة دقيقة دقيقه. واش هضر؟ قال بالك اذا غلط راني تبت. لا لا. إيه؟ هنا كل valable. نعطي له حجه ليه، نعطي له حجه. خليني الحجه. انا شفت فيديو تاع هذا الخاين فرحات مهني يقول بلي انا جزائري وانا نحب يعني هذا وانا des doublements de personnalité. نحب العرب. السؤال تاعي، شكون اللي اثر عليه باش تغير راح؟ شوف. ولا عدو؟ شوف، les forces du mal، والله غير هذه نهضرها، ما تقدروش تنحيوها لي، ما تقطعوليش لساني. اسمع، شوف، 2015 درت émission مع واحد الخاين ثاني راهو في فرنسا. À l'époque مازال ما دخلش الخيانه، مازال ما ها مازال ما pas goûté l'argent تاع الخيانه. رحت جبدنا sujet تاع التصريح تاع نعيمه صالحي، رئيسة حرس حزب البيان. حزب البيان. العدل والبيان. En 2015، يا الشعب الجزائري اللي نحترمه كثير، هذه en 2015، و jamais تحكموا التناقض عندي عند مصطفى معزوزي، parce que المواقف تاعي ثابته. مع بوطاجي. مع مراد بوطاجي. D'ailleurs هذاك ال jour اللي critiquيت بالماضي اللاعب، قلت له il a jeté le maillot، il a un sale caractère en tant que joueur، mais انا en tant que journaliste كي ولا entraîneur ما نحاسبوش en tant que joueur، نحاسبو en tant qu'entraîneur. معلوم معلوم. قلت لك تكلمنا في السياسة شويه، جبدوا لي نعيمه صالحي تصريح، قلت له شوف، انا كنت bien في l'émission، جبتوا لي هذه. انا هذا فرحات، انا كديمقراطي، à l'époque ما كانش demander l'indépendance la Kabylie، كان يديموندي l'autonomie de la Kabylie. هي بدات بالعقل. يعطيك الصحة، باش ما نغلطوش الناس، باش ما يقولكش مصطفى بدل الفيستا. ما نبدلش الفيستا. شوف، انايا نعطيك معلومة، انايا شوف كي راك تقول لي راني محمي، انا راني كراي في تيزي وزو، ما عنديش même pas دار. ما ديت والو من الدوله. حقك دار. ياك؟ لا لا، باش تقول على بالك. حقك دار. باش تقول راني محمي، انا ما رانيش محمي. انا الحماية جبتها عند ربي. الحمد لله. والناس تحترمني على الصراحة تاعي. الحمد لله. ما قلت لها ماشي خاطر قالت له هذا c'est un terroriste، لازم يدخل الحبس على فرحات. على فرحات. واش قلت لها انا؟ قلت لها شوفي، ماشي انت اللي تدخليه الحبس ولا ديرة terroriste. هذا هو يطرح في الافكار تاعو ويتحمل المسؤولية تاع الافكار تاعو. نحاوها هذه. واش قلت؟ نحاوها. واش قلت؟ نحاوها. واش قلت ثاني؟ قلت انا يا راني ضد الافكار تاعو، بصح puisqu'il est de ma région. يدافع على ديمقراطية à l'époque. انايا قلت لهم كرهها كما كرهونا فيوتن، c'est-à-dire انا ما نحبكش mais ما تضربوش نتايا، c'est pas une raison ضربوا الدوله. شكون اللي كوباها؟ هادو اللي يديروا المونتاج. خاطر علاش؟ parce que مصطفى معزوزي الصوت تاع انا بالك يكرهوني، mais الصوت تاعي مسموع. درت émission تيزي 150 كيلومتر وما بريباريتش، تكلمت بقلبي.